السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أسيل The Arabic Coach. أهلا وسهلا فيكم بحلقتنا الثانية من المدونة الصوتية دردشة مع أمل. بهاي الحلقة رح نحكي مع أمل عن كتاب من الذي حرك قطعة الجبن الخاصة بي. رح نتناقش بهذا الكتاب وعندي كم سؤال رح أسألها إياهم. فإذا أنتم من محبي الكتب أو طلاب اللغة العربية وبتتعلموا العامية اللهجة الأردنية، وارجونا دعمكم عشان نكمل بهاي السلسلة حالياً عن طريق اليوتيوب، وبالمستقبل إذا لقينا تفاعل عن طريق منصات خاصة بالمدونات الصوتية. ممكن الاستفادة من هذا الفيديو من خلال ممارسة مهارة الاستماع أو القراءة، لأنه أرفقنا ترجمة عربية وإنجليزية وملف PDF بصندوق الوصف. إذا حابين تشوفوا أكتر ما تنسوا تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. أول شيء أهلا وسهلا أمل. عنوان كتابنا اليوم هو من الذي حرك قطعة الجبن الخاصة بي. فاحكي لنا عن هذا الكتاب أمل. أول شيء شو نوع الكتاب؟ أهلا وسهلا فيك أسيل وأهلا بالمتابعين، وأنا جدا مبسوطة أني بحكي معاكم اليوم ونشرح أكثر عن كتاب من الذي حرك قطعة الجبن الخاصة بي. بداية هو الكتاب تنمية بشرية وتطوير، وكتاب كتير حلو وفكرة طريفة ومميزة. طيب هو كأنه في قصة صح؟ صحيح، هو عبارة عن قصة وفيها تحليل للقصة بالكتاب نفسه، وهي قصة طريفة وبتوصل فكرة بطريقة مميزة، وهذا اللي ميز الكتاب. طيب ممكن تحكي لنا عن الشخصيات والأماكن بهاي القصة؟ طبعا أكيد، في عنا 4 شخصيات وهم الأبطال في القصة. عنا الفأرين سنيب وسكوري، وعنا القزمين هيم وهاو. سنيب وسكوري فأرين بيمثلوا الناس اللي بيلاحظوا التغيير في الحياة وبيواكبوا التغيير وما بيحللوا الأمور. عنا القزمين هيم وهاو اللي هم الناس اللي ما بتتقبل التغيير وبتتأخر عن مواكبة التطور وبترفض تغيير أفكارها ومعتقداتها، وهذا الإشي بيأخرها. المكان اللي فيه القصة كاملة اللي هي المتاهة، والمتاهة اللي هي عبارة عن الرحلة في الحياة، رحلة أي إنسان في الحياة، هاي هي المتاهة. ومحطة الجبن اللي بندور عليها جميعنا اللي هي شو هدفنا في الحياة، إحنا عن شو بنبحث، هاي هي محطة الجبن. يعني هي القصة كلها قصة رمزية فيها فكرة معينة بدهم يوصلوها عن طريق هاي القصة، لتوصل فكرة عن أهمية التغيير وتقبل التغيير اللي بيحدث في الحياة. طيب أمل، شو رأيك تحكي لنا هلأ القصة بطريقتك؟ ماشي أسيل، رح أحكي القصة بشكل مختصر عشان تكون سهلة للمستمع اللي ما قرأ الكتاب ويوصل الهدف من القصة. كان يا مكان في هذا الزمان كان يعيش فأران سنيب وسكوري وقزمان هيم وهاو في متاهة كبيرة. كانوا يحصلون على الجبن من محطة الجبن جيم. في يوم من الأيام وصل الفأران مبكرين ولم يجدا الجبن ولم يستغربا، فقد لاحظا التغيير ولاحظا تناقص الجبن من قبل، فتقبلا الأمر ولم يبالغا في تحليل الموقف، وقررا لبس أحذيتهما والبحث عن جبن جديد في محطة جديدة. وعندما ذهب القزمان ولم يجدا الجبن أخذا يصرخان ويلومان، وهذا من عادة البشر. أخذا يصرخان ويتساءلان من الذي أخذ الجبن، ثم عادا إلى المنزل. وفي اليوم التالي حضرا إلى محطة الجبن جيم ليبحثا عن الجبن، إلا أنهما لم يجدا أي جبن، وبقيا يصرخان ويلومان أين ذهب الجبن.
ثم عادا إلى المنزل. وفي اليوم الثالث أيضا كررا نفس التصرف. اقترح هيم جلب أدوات الحفر والبحث عن الجبن، وحفرا وتسببا في حفر الجدار دون أن يجدا الجبن. فاقترح هاو أن يبحثا في مكان آخر ويتوقفا عن تحليل الموقف، وقرر أن يبادر في البحث في مكان آخر والتوقف عن لوم الآخرين. أما هيم فبقي يصرخ ويتساءل من الذي حرك قطعة الجبن الخاصة به. وفهم هاو أن الحياة تمضي، وأن التغيير يحدث، وأن الجبن يتحرك، وعليه أن يتحرك مع الجبن. إلا أنه كان خائفا ومترددا في البداية، ولكنه تابع المسير، ثم بدأ يتخيل نفسه وقد وجد الجبن الجديد، فأخذ يشعر بالسعادة والاطمئنان لهذه المغامرة والبحث بجد عن قطع الجبن، بل وأخذ يستمتع بالرحلة، وأخذ يكتب بعض المقولات على الجدران كي يراها صديقه هيم عله يستفيد منها. كتب على الجدار: عندما تتجاوز الخوف الكامل بداخلك تشعر بأنك حر. وكلما كان يتقدم في المسير كان يكتب بعض الكلمات على الجدران. وبعد حين من البحث في المتاهة وجد هاو قطعة جبن جديدة، ففرح بها فرحا شديدا، ولكن تذكر أن قطعة الجبن سوف تتناقص وتتغير بالتدريج، فقرر العودة مرة أخرى والبحث عن قطع جبن أخرى. وظل على هذه الحال حتى وجد في يوم من الأيام جبلا من الجبن، ففرح به فرحا كثيرا. وهناك وجد الفأران سنيب وسكوري اللذان لم يضيعا الوقت في التحليل ولوم الآخرين، واستمرا في البحث حتى سبقا هيم وهاو بفترة من الزمن. وفي هذه اللحظة اكتشف هاو أن التغيير نعمة من نعم الله تعالى، لأن التغيير قاده للبحث عن جبن جديد حتى وصل إلى هذا الجبل العظيم من الجبن. ثم اكتشف قواه الخفية التي قادته إلى هذه المغامرة. واكتشاف الإنسان لذاته أهم من اكتشافه الجبن. وأهم من هذا كله فقد تعلم هاو كسر حاجز الخوف وتوقع التغيير، وتغير. ثم سمع هاو صوتا من بعيد وتمنى أن يكون صديقه هيم قد لحق به، ووجد الجبن الجديد وواكب التغيير. شكرا أمل، شكرا لأنك حكيتين لنا القصة. العفو أسيل. بس شو بنقدر نتعلم من هاي القصة؟ القصة أسيل فيها عبر كتير، والمقصد منها إنه لازم الإنسان يلاحظ التغيير اللي بتصير حواليه ويتقبله ويغير من أفكاره ومعتقداته، مش دائما يكون بنفس الأفكار القديمة. إحنا الحياة بتتطور ولازم نتطور معها. كمان إنه هناك في فرص كتير في الحياة. لازم الإنسان يجرب، يغامر، ما رح يخسر إشي لو الإنسان يجرب غير إشي. يعني إحنا إذا بنضلنا على نفس الريتم أو الروتين تاعنا ما رح نقدر نواكب هالحياة. فالإنسان بطبيعة الحال لازم يتقبل التغيير ويمشي معه. كمان نقدر نتعلم إنه يكون عندنا مرونة، ما نوقف على الأمور، ما إن ندقق بالمواضيع ونحلل. لازم يكون الإنسان خطواته سريعة بهاي الحياة. حلو. فأنتي ركزتي على فكرة كمان الاستعداد للتغيير، مش بس قبول التغيير أو مواكبة التغيير. فعليا لازم الإنسان يكون مستعد لأي تغيير ممكن يواجهه في حياته. طبعا أكيد. اقتباسك المفضل من الكتاب؟ في اقتباسين للصراحة علقوا بمخي، يعني اقتباس من القصة واقتباس من التحليل بالكتاب. الاقتباس هو إن السير في اتجاه جديد يجعلك تعثر على المزيد من الجبن.
كمان اقتباس: إن تكرار نفس السلوك سوف يؤدي بك فقط إلى نفس النتائج. هذا أكبر دليل إنه لازم الإنسان يغير من أساليبه ويجدد من حياته ليواكب التغيير. تمام، يعطيك العافية أمل، شكرا على مناقشتك لهذا الكتاب، وإن شاء الله بالحلقات الجاي بنحكي عن كتب أكتر. في كتاب معين حابة تشاركينا فيه للحلقة الجاي؟ الله يعافيك يا رب. طبعا أنا في عندي يعني مجموعة من الكتب للصراحة، لكن ممكن أرشح كتاب نظرية الفستق للمرة الجاية إن شاء الله. ممتاز، إن شاء الله. أصدقائي، أنا رح أترك بصندوق الوصف PDF خاص بهاي الحلقة، وكمان قناة أمل على اليوتيوب وحساباتها على مواقع التواصل الاجتماعي إذا بتحبوا تشاركوها. إذا لسه مش مشتركين بقناتنا ما تنسوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، وشاركونا بخانة التعليقات شو رأيكم بالحلقة، شو كتابك المفضل أو أكتر كتاب قرأته وأثر فيك. بنشوفكم الحلقة الجاي، مع السلامة.